عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم إلى نشرة جديدة من نشرات أخبار الدار، يقدمها لكم المعتصم بالله مقداد. لم يكن شهر رمضان المبارك هذا العام في بيتنا شهرا عاديا، وإنما كان حافلا بالأحداث والمواقف المثيرة. والسبب الأهم أعزائي المشاهدين برنامج تلفزيوني هيك يعني كشخة، يعني ما حصلش، يعني بجنن. نعم، إنه برنامج المسابقات الرائع منشد الشارقة الذي يعرض على شاشة تلفزيون الشارقة. أنا بشتغل في قناة طيور الجنة، والله يستر. ما بعرف إذا فصلوني من طيور الجنة ممكن يستقبلوني في تلفزيون الشارقة، الله أعلم. المهم بدأ البرنامج، وبدأنا جميعا متابعة هذا البرنامج الجميل الذي جمع عددا كبيرا من المنشدين المبدعين من مجموعة من دول العالم العربي والإسلامي، بالإضافة إلى لجنة تحكيم على كيفكم، والوقوف على جانب من مشاركات هذا البرنامج. وللتعرف أكثر على لجنة التحكيم ينضم إلينا من قلب الحدث مراسلنا الوليد مقداد. الوليد، حدثنا، ما هي الأجواء من حولك لو تكرمت؟ نعم، معتصم، يتنافس في هذه المسابقة الجميلة عدد من البلابل الغريدة، وفي كل أسبوع تقوم لجنة التحكيم بخنق عدد من المنشدين وأقصد البلابل وإنهاء مستقبلها الفني بإبداء رأيها. وإليكم مشهدا من مشاهد الإعدام وأقصد التحكيم. سيد خالد، في الحقيقة كان اختيارك للموضوع ودخولك للموال ما شاء الله رائع. أتمنى عليك أن تدرب نفسك على الانتقال بين المقامات. بارك الله فيك. يا أخي خالد، يعني جزاك الله خير، الصراحة أبدعت، والمقام اللي اخترته هو الصبا كان جميل. أتمنى لك الموفقية وجزاك الله خير. أخوي خالد، يعني ما أدري أنت شو بالك اليوم، شو بالك؟ كنت وايد متردد اليوم، وإن شاء الله تدرب نفسك بالمرات الجاية. أشكرك أخوي. خالد، كنت كتير حلو اليوم، بس يا ريت لو حافظت على طبقة صوتك، وبتمنى ما أشوفك المرة الجاية. شكرا. إلى هنا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه النشرة من نشرات أخبار الدار، على أمل اللقاء بكم في نشرة أخرى. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.